السلام عليكم. شرحنا النهارده هيكون عن طريقة تصليح اللمبات الليد الفينوس اللي هي بالشكل ده. طبعا انا عملت فيديو منفصل عن طريقة الفك ازاي تفكها. بنفكها باستشوار، بنسخن في الجزء ده. اللي ما شافش الفيديو هسيبه لك تحت في شاشة النهاية وفي صندوق الوصف. اول حاجة هتجيب دواية او اي حاجة تجرب بيها اللمبة. ومن الافضل ان انت يكون عندك من كل نوع، يعني مثلا اللمبة 9 او 12 او 36 يكون عندك من كل نوع اتنين عشان تاخد. يعني مثلا لو واحدة بايظة تاخد قطع غيار من ديل دي او من ديل دي، نشوف يعني اللي بايظ فيه يعني اخف او اسهل ليك. وفي بعض المشاكل بتكون مثلا المشكله في الليدات، ومثلا هنا بتكون المشكله في البورده او الايسات والكلام ده. بتقلب بس القطعه اللي فوق وخلاص وبتشتغل. طبعا انا هجرب كده اهو. طبعا دي تخليك حريص وانت شغال عشان فيها كهرباء. دي بتطفطف كده، دي في مشكله في الجزء اللي هو الاسفل اللي تحت. خلاص. دي بالعين كده يا جماعه فيها ليدات بايظه اهيت. زي ما عملت فيديو قبل كده اكتر من مره وعرفتكم الطريقه بتبقى ازاي بنجربها. هسيب لكم طبعا كل الروابط دي اسفل الفيديو. دي طبعا المفروض كده الليد محروق، مش هتعمل اي حاجه خالص بالشكل ده اهو، مفيش خالص. كده هنبتدي نعمل ايه يا جماعه؟ هنبتدي اول حاجه. انا كده عندي لمبتين، واحده فيها مشكله في الليدات، واحده مش فيها مشكله تحت في الجزء تحت اللي في البورده في الجزء الاسفل. لو انا نقلت المفروض البورده دي مكان البورده ديت اللي هي بورده الاضاءه ديت، المفروض اللمبه تشتغل معايا. بس انا هنقل على هني، هنقل اخد الليد بتاع اللمبه اللي بتطفطف احطه هنا. يعني اللمبه ديت اللي فيها ليد بايظ ديت، المفروض لو البورده شغاله تمام هتشتغل معايا بعد التبديل، يعني هتبقى عمليه تبديل بس. او اللي انا مثلا يبقى عندي لمبه ثالثه واصلح اتنين مثلا، ويبقى واحده اخد منها قطع غيار. لكن اتنين صعب اللي انت تصلحهم الاتنين الا لما يكون مثلا ايه، عندك مثلا اي سي، عندك الالتهاب بتاع، عندك مكثفات. تشوف ايه اللي بايظ في المقصود، يعني اللي بايظ في البورده وتشتريه. والمشكله الحاجات دي ما بلاقيهاش في السوق. طبعا دي اتفكت اهي يا جماعه. بنفك كده ولا حاجه ايه، تطلعها بالشكل ده اهو. عدليتها كده اهي يا جماعه اهو. هتسيبها. هنفك التانيه برضه اهو. طبعا بيبقى في معجون مبرد تحت اللمبه، حاول ما تطلعهاش وتحطها مثلا على حاجه زي كده عشان ما تمسحش المعجون اللي هو بتاع التبريد، ما تمسحوش. طبعا هتعدلها نفس العدله الافضل، ركبها كده. شوف انت خلعت ايه، هتاخد دي كده بالشكل ده وما تمسحش المعجون اللي تحت اهو يا جماعه اهو. المعجون ده ما تمسحوش. وهتشيل دي كده اهو، حطها على ظهرها بقى بالشكل ده، وهتركبها كده بالمنظر ده. طبعا انت هتجرب. المفروض لو البوردة شغالة اللي تحت، انا كده ديت عارف اللي هي سليمة. لو البوردة اللي هنا سليمة المفروض اللمبة تحت تشتغل من غير ما تطفطف، هقفلها لو اشتغلت. ودي بقى اللمبة التانية لو اشتغلت هشوف لها برضو من لمبة تالتة الحاجات اللي بايظة وابتدي انقلها لها. بس طبعا لازم يكون اللمبات نفس يعني مثلا لو 10 12 كده يكونوا زي بعض. زي ما حضراتكم شايفين اللمبة كده اشتغلت اهو. هي شغالة بس مش عارف باينة في التصوير ليه كده. اقلبها عشان تبان معاكم. شغاله ثابته مش بتطفطف اهي يا جماعه. هي بس عشان قريبه من الكاميرا، لو رجعناها ورا كده اللمبه ديت اشتغلت تمام كده يا جماعه. اهو عشان بس تهدي الاضاءه اهو اهو. كده اللمبه دي اشتغلت. طبعا هي على الحقيقه انا شايف قدامي في التصوير عشان بس هي قريبه من الموبايل. اطفي النور كده يا محمود. عشان هي قريبه من التصوير عامله كده، شايفين هي شغاله بس هي عامله بس مع الموبايل شغال. يبقى دي كده هتتقفل. دي كده اتصلحت خلاص. طبعا لو انت عندك معجون
لو انت عندك معجون بتاع كمبيوتر ممكن تحط لها معجون كمبيوتر. المعجون بتاع المذر بورد اللي بتحط تحت البروسيسور انا كنت عامل عليه تقريبا شرح في القناه قبل كده. المعجون ده ممكن تجيب كيس صغير من عند اي حد بتاع كمبيوتر، او في حقنه كده بتتباع معجون، هوريها لكم دلوقتي ونحطه برده عشان يحصل عمليه تبريد ما تبص على طول. ده المعجون المبرد بتاع البروسيسور بتاع الكمبيوتر، هنحطه برده شويه هنا عشان يعمل عمليه تبريد للبورده بالشكل ده. وفي كيس صغير بيتباع، ممكن تجيب الكيس برضو مفيش اي مشكله، ما تكترش يعني ياما. ولو ما عندكش مفيش اي مشكله، سيب المعجون القديم عادي. ممكن تجيب لك كيس بربع جنيه ولا بنص جنيه تقريبا، الكيس الصغيره، او بجنيه بالكتير قوي، هيعمل عمليه تبريد كويسه لللمبه. وبيديك كده هتمشي بايديك كده بالمنظر ده كده اهو، هتفرد المعجون بالشكل ده. المعجون ده معجون عشان يبرد البوردة اللي فيها الليدات، يبردها ما يخليش درجة حرارة تعلى، يعني بيوصل الحرارة للجزء ده عشان يمتص الحرارة يعني اكتر يا جماعة. وطبعا خلي بالك من العدلية، هي لها عدلية في التركيب اهو. هنبتدي نقفل ونربط كويس. طبعا بدل ما كنت هترمي اللمبه، يعني انت من غير اي خبره، يعني عاوز خبره بسيطه، لو اتفرجت على كام فيديو من عندي من القناه بتوع تصليح اللمبات هتعرف تكرر. يعني انا والله ما جربت اي حاجه قبل التصوير، انا كل اللي عملته فتحت اللمبات في فيديو منفصل عشان وقت الفيديو ما يبقاش طويل، لان اللمبه بتاخد حوالي 7 دقائق تسخين، وقت الفيديو هيبقى طويل. وبعد كده بتكرر بعينيك من غير اي اجهزه، انا ولا استخدمت افوميتر ولا استخدمت اي حاجه. يعني من كتر الممارسة بتعرف المشاكل اللي هتواجهك في اللمبة بتبقى ايه، وازاي تعرف تحلها من غير ما يكون معاك مكوة لحام او يكون معاك افوميتر والكلام ده كله. طبعا اهم حاجة تربط جامد عشان السخونية تتسحب من البوردة. طبعا بعد كده انت بتقفل دي، ممكن اللزق اللي انا بستخدمه في التاتش بتاع الموبايلات برضو ممكن يلزق، او اللزق اللي هو الانبوبتين من اللزق الحديد اللي من عند الناس بتوع السيارات، بتحطه برشمها كده وبتكبسها بحاجه كده 5 دقايق ولا حاجه بتشتغل معاك مفيش اي مشكله. هنجرب تاني، ودلوقتي هنجربها برضو. انا بحط بس الزجاجه ده عشان بس التصوير ما يبص اهو يا جماعه، كده شغاله تمام مفيش اي مشكله. هفك بقى. اصبح دلوقتي اللمبه التانية فيها مشكلتين، المشكله الاولى هتقابلك في البورده تحت، والمشكله التانية هتقابلك في الليدات. يعني كده احنا اللمبه التانية اللي انا ركنتها اصبح فيها عاوزه قطع غيار جوه، وعاوزه يتنقل لها ليدات. يا رب اكون فدت حضراتكم ولو بمعلومه بسيطه، وما تنسوش جميع الفيديوهات اللي هي بتاعت الفك وبتاعت التصليح برضو اللي ازاي تعرف ان الليدات بايظه، هسيبها لك تحت اسفل الفيديو ده. واي حد عنده اي استفسار يسيب لي تعليق وانا ان شاء الله هرد على حضراتكم. والسلام عليكم.